تسوي؟ هاي لازم ثلاثة. ايه. يعني الرئة قوية، يعني جاهز المباراة مال يوم ثلاثاء. الكابتن ما يقبل تلعب. لا، ان شاء الله جاهز، مو المباراة. شلون طبق هاي جاسم؟ جاهز ولا لا؟ قوة الله. يقول ما ready. لا، هاي هيك هيك. I am ready. بعد تنفس تنفس. هو علمت لك. ايمن، يقولون بالانجليزي صاير فضحك. I am ready. ايه. انا جاهز. نعم. قوة الله. خابرهم، خلينا عليك. ايه. هاي اذا وحدة يعني مو زين، اذا اثنين normal. لا، ثلاثة. Very good.